معالج قوي، وشاشة 144 هرتز، وبطارية بسعة 5000 ملي أمبير، وشحن سريع 70 واط. وكل هذا في هاتف تكنو كامون 30 برو. من ناحية مصنعية الهاتف، تكنو كامون 30 برو يأتي بفريم من البلاستيك وواجهة أمامية من الزجاج المدعم، مع خلفية بثلاث خيارات من حيث مواد التصنيع: الزجاج أو البلاستيك أو الجلد الصناعي. وشاشة نوعها أموليد، وهي مزودة بمستشعر بصمة بصري مدمج أسفلها، وهي بتردد 144 هرتز، وتأتي بحجم 6.78 إنش بدقة فول اتش دي، وبكثافة بكسلات 393 بكسل لكل إنش، بالإضافة إلى وجود سماعتين سبيكر ستيريو يدعم تقنية دولبي أتموس. والمعالج اللي في الجهاز هو الميديا تك دايمنستي 8200 ألتيميت ب8 أنوية، وبدقة تصنيع 4 نانومتر، وبسرعة تردد 3.1 جيجا هرتز. الجهاز يمتلك نظام تبريد داخلي مما يسمح بتقليل الحرارة بنسبة 14%، والمحافظة على أداء الهاتف أثناء لعب الألعاب الثقيلة مثل لعبة PUBG وكول أوف ديوتي لساعات طويلة. وبالنسبة لخيارات الذاكرة ومساحة التخزين، الهاتف يأتي بذاكرة عشوائية رام بسعة 12 جيجا بايت، مع خيارين من مساحة التخزين الداخلية بسعة 256 جيجا بايت أو 512 جيجا بايت. أما النظام فالجهاز يعمل بواجهة التشغيل الخاصة بتكنو هاي او اس 14، والمبنية على نظام الأندرويد 14. ومن ناحية الكاميرات، كامون 30 برو يأتي بوحدة كاميرات ثلاثية العدسات داخل إطار دائري، وبعدسة أساسية تبلغ دقتها 50 ميجا بكسل، مع فتحة عدسة f1.9 تدعم التركيز التلقائي بيكسل دول أوتو فوكس وتثبيت بصري OIS. والعدسة الثانية ألترا وايد أيضا بدقة 50 ميجا بكسل، والعدسة الأخيرة ماكرو بدقة 2 ميجا بكسل مخصصة لقياس العمق والعزل، بالإضافة إلى فلاش LED ثنائي. والكاميرا الأمامية تبلغ دقتها 50 ميجا بكسل، تدعم التركيز التلقائي أوتو فوكس. الكاميرات تدعم العديد من أنماط التصوير المختلفة مثل نمط البورتري والHDR وتصوير البانوراما، أيضا مع دعم تصوير مقاطع فيديو بجودة 4K وفل HD 60 و30 إطار بالثانية. أما بالنسبة لمزايا الاتصال والشبكات، الهاتف يدعم شبكات الجيل الخامس 5G وبلوتوث إصدار 5.2 وواي فاي 5 وتقنية NFC وGPS، بالإضافة إلى منفذ IR بلاستر للتحكم بالأجهزة المنزلية عن بعد. والبطارية على هذا الهاتف بسعة 5000 ملي أمبير ومع شاحن بقوة 70 واط. البطارية راح تشحن بنسبة 100% خلال مدة 50 دقيقة. وبالنسبة للألوان والسعر، الهاتف يتوفر بأربعة خيارات من الألوان: اللون الأخضر، واللون البرتقالي، واللون الفضي، واللون الأسود، وبسعر يبدأ من $275 أمريكي تقريبا لأقل نسخة من الجهاز. وفي النهاية لا تنسى تدعموني بلايك، تشتركوا بالقناة، وتفعلوا جرس التنبيهات لتوصلك فيديوهاتي أول بأول.